Coucou les sœurettes، مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في هاد la vidéo اللي هي تكمله تاع la vidéo اللي سبقتها، رمضانيات اليوم الاول. Donc لهنا حبيت ن partager معاكم طاولة الافطار تاعي. حبيت نوري لكم تاني la décoration اللي درتها، حبيت تاني نوري لكم الوصفات اللي طيبناهم الصباح كيفاش جاو، le résultat final تاعهم. Donc لهنا انا حضرت une petite salade، درت فيها thon، maïs، خيار، زيت، thon، maïs، خيار والبصل وطوماطيش. لهنا درت بوراك، درت فيه بطاطا بال thon. Donc بطاطا غليتها، درت لها شوية thon والزيتون effilé. Donc هذاك اللحم الحلو اللي طيبناه ensemble صباح. Juste انا واش درت à la fin، حكمت حفنة هكذا تاع لوز، حمرتها مع في السمن، قليتها هكذا في السمن، ومن بعد كي طاب لي هذاك اللحم الحلو رميتها هكذا، décorيت بها اللحم الحلو. هذه شوربة فريك اللي درناها ensemble صباح، شوفوا كيفاش جات خاطره. والله يا البنات غير جات ريحتها بزاف تشهي، ما على باليش ولا كي راني صايمه، mais ريحتها جات بزاف تشهي. شهيتكم في الجنة البنات. لهنا deuxième plat كنا درنا شطيطحه الدجاج مرقه بيضة. Donc هذاك الدجاج انايا كي طاب حمرته، درت له شوية سمن وحمرته في ال four، وزدت له شوية معدنوس وشوية وزينته بالقارص، et voilà. Donc هذه طاولة افطار بسيطة ما فيهاش بزاف les plats، وان شاء الله ربي يقنعنا ويقنعكم، وصحة فطوركم. لهنا البنات فطرنا، كملنا، غسلت la vaisselle تاع الفطور، صلينا العشاء. Donc كيما يقول الزعيم c'est le meilleur moment de la journée، قهوة كحلة نقعد بها راسي. Donc لهنا je suis en train d'apprécier mon café. Donc لهنا حطيت قدامي واش préparيت للسهره تاعي. Donc لهنا عندي شوية flan، شوية تمر، عندي هذاك قلب اللوز اللي طيبناه صباح ensemble. شوفوا كيفاش جا طري، يدوب في الفم، والله يا البنات غير يدوب في الفم. لهنا هاد شوفوا كيفاش جا طري. لهنا هذاك اللوز اللي درتو انا كي طيبت اللحم الحلو، هذاك اللوز اللي décorيت به نحيت شوية منه، حطيته juste هكذاك بك من الفوق، فوق القلب اللوز تاعي، juste pour faire une petite déco برك. كنت نسيت ما خليتش اللوز باش قبل ما يطيب ن décorer به. Donc à la fin حطيت برك هكذاك من الفوق. حبيت تاني البنات نوري لكم هذه حلوة الترك اللي شريتها، بزاف عجبتني. قلت له راجلي هذه normalement واحد كي يروح ضيف ولا يديها في يدو، tellement que la boîte تاعها شحال شابه، جاية présentable. انا لهنا كنت مازال ما حليتهاش، قلت ما نحلهاش حتى كي نفيلمي ونحلوها ensemble. même انا والله ما على بالي كيفاش elle est à l'intérieur. Donc لهنا c'est لهنا وين ديكوفريت كيفاش جاية à l'intérieur. هذه انا شريتها 130,000 البنات، ماشي انا اللي شريتها، شراها الزعيم، هو عشق فيها. Mais ça vaut le coup، en tous les cas elle est très très bonne ودراهمها ماشي خسارة فيها. البنات انا لهنا لحقت la fin تاع هاد la vidéo. J'espère que la vidéo تاع نهار اليوم تكون عجبتكم. انا ça m'a fait un énorme plaisir، فرحت بزاف لي بارطاجيت معاكم اليوم الاول تاع رمضان. ما لبيش est-ce que نقدر نفيلمي كل يوم parce que ça prend beaucoup de temps، لا غير البنات فيه بزاف التعب ويشد بزاف اليد، mais c'est toujours un moment de plaisir، نجوز وقت ممتع كي نكون هكذا نفيلمي ونبارطاجي معاكم. البنات ما تنساوش تابونيو la chaîne، تاكتيفيو la cloche هكذا باش يلحقكم كاع جديد، وخلوا لي un joli commentaire و un joli like، ونقول لكم ان شاء الله نتلاقاو dans une nouvelle vidéo. D'ici là، portez-vous bien et à très bientôt، bye bye.